المشاهدون الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله. من الفضاء الإريترية نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذه الفترة. معكم فيها قاسم أحمد، وأبدأها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. الإريتريون في إسرائيل يؤكدون المساهمة للتنمية. تنظيم منتدى حول تعزيز التعليم الأكاديمي في مديرية حجات. مديرية عدائية تشهد أنشطة تشجير واسعة. قراصنة يحتجزون 10 بحارة أتراك قبل ساحل نيجيريا. أمريكا تراجع خيارات للرد على شراء تركيا منظومة الدفاع الروسية. وهواوي تنوي استثمار 3 مليارات دولار في إيطاليا. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. أكد الإريتريون المقيمون في إسرائيل في السيمينار الذي عقدوه في تل أبيب يوم 13 من يونيو الجاري عن استعدادهم لتقوية المساهمة لإعادة إعمار البلاد. وأوضح القائم بأعمال السفارة الإريترية في إسرائيل السيد سلمون كنفي أن الصمود والتفاني الذي تعزز في النضال التحرري صنع المعجزات للدفاع عن السيادة والتصدي للعدائيات المفضوحة. وسيكون لهذه القيم الإريترية دور كبير في برامج التنمية عامة ومرحلة السلام المبشرة خاصة. وقال أن الحظر الجائر الذي فرض على إريتريا ل10 سنوات فشل بالوعي والتنظيم الإريتري القوي وروح التصدي، وأن العمل الجاري لإحياء الفرص الضائعة والخسائر الناجمة في تلك الفترة واجب ومسؤولية جميع المواطنين. وحول الأوضاع في البلاد والتطورات الإقليمية، أوضح السيد سلمون أن الجهود متواصلة لجعل اتفاق السلام والصداقة المبرم العام الماضي بين إريتريا وإثيوبيا والتأثير الإيجابي الذي خلقه في منطقة القرن الإفريقي مستداما وقويا. وقدم المجتمعون أسئلة تحتاج للإيضاح، مؤكدين استعدادهم الدائم للدفع بكافة برامج التنمية. نظم في 15 من يوليو الجاري منتدى في مديرية حجات حول تأمين خدمات أكاديمية متوازنة ومنسقة وتحسين الأسباب المؤدية إلى مقاطعة الطلاب لمائدة التعليم. وبحث المنتدى الذي شارك فيه ممثلو المؤسسات الحكومية وأعضاء المجلس والاتحادات الوطنية ورجال الدين والأعيان والمشرفين التربويين والمعلمين بحث الإيجابيات والقصور التي شهدها العام الدراسي 2018 و2019، بالإضافة إلى تنسيق المؤسسات الحكومية في قضية الشباب والتعليم. وألقت مدير المديرية السيدة آمنة حاج عثمان كلمة قالت فيها: من أجل أن تحقق الخدمات التعليمية النتائج المطلوبة ينبغي تسيير حملات مكثفة لتعزيز العلاقة الثلاثية، مناشدة العمل المنسق لتوفير طلاب نموذجيين ومنافسين وإيجاد آليات حلول لأسباب المقاطعة والتعرف على عوامل الرسوب مسبقا. من جهته أشار مسؤول مكتب التعليم في المديرية الأستاذ صالح إبراهيم إلى مقاطعة 7400 طالب من أصل 11,000 طالب سجلوا في العام الدراسي 2018 و2019 قاطعوا مائدة التعليم لأسباب مختلفة. وتم استعراض أهم المعوقات المعرقلة للعملية التعليمية. وذكر السيد صالح إلى تقوية العمل الجاري لتجميع القرى المتناثرة والحد من العادات الضارة التي تعيق تعليم الإناث واستمراريتها في مائدة التعليم، ورفع الفهم المتدني والتخلص من الإهمال السائد لدى بعض الآباء والمعلمين من أجل تعزيز المساهمة في مائدة التعليم. موضحا عن إيجاد حلول للمدارس الثانوية من جانبهم، توصل المؤتمرون إلى مذكرة تفاهم بهدف إجراء نقاشا معمقا في مسائل مقاطعة التعليم والرسوب ومشاركة الإناث المتدنية وسبل حلها، إضافة إلى لعب الشباب العمال في هذا المجال دور رائد. هذا ويوجد في مديرية حجات 43 مدرسة، منها 11 رياض أطفال و21 مدارس ابتدائية و9 إعدادية وثانويتين. أفاد مراسل وكالة الأنباء الإريترية إرينا بأن مديرية عد قيح تشهد في إطار البرنامج الموضوع لغرس أكثر من 125 ألف شتلة
أنشطة تشجير واسعة بمشاركة جماهيرية فاعلة. وأوضح مسؤول مكتب الزراعة المؤقت في المديرية السيد يوهانس كفل مريم أنه وعلى أساس الحملة تم غرس أكثر من 16,500 شتلة في أماكن التعرية المنتشرة بإدارات ضواحي إيجيلا ومسغولا وزولا وسافيرا. وأشار سيد يوهانس إلى أن برنامج التشجير تصاحبه أنشطة بناء مدرجات قناتية وإصلاح أراضي منجرفة وغيرها من أنشطة حفظ المياه وحماية التربة. وأشاد في الوقت ذاته بمساهمة الجماهير وأعضاء قوات الدفاع الفاعلة، موضحا عن توفير شتول كافية في مركز عد قياح للشتول لمن أراد أن ينمي بيئته بمبادرة ذاتية. من جهته أشار خبير التشجير في المديرية السيد قرماي أبرهة إلى سريان العمل المستمر باعتبار أن تطور أنشطة الغرس جنبا إلى جانب أعمال التشجير. وأوضح المشاركون بأنهم يعملون بقوة لإنجاح الحملة، مدركين تماما أهمية تنمية البيئة التي تلعب دورا كبيرا في حماية التربة، إضافة إلى تكسية المنطقة بالمناظر الأخاذة والخلابة. وعلم بأن مركز عد قياح للشتول الذي يخدم مديريات صنعفة وصالونا وسجنيتي إضافة إلى مديرية عد قياح يحتوي هذا العام على 12 نوعا من الشتول. يقوم سكان غولاغول بمديرية دكام حرة بنفير لصيانة المجرى التحويلي للسيول. وقد اتخذ السكان مبادرة صيانة المجرى التحويلي الذي شهدته الحكومة بأكثر من 1,600,000 نقفة لتقديمه خدمات أفضل في موسم الأمطار وإصلاح الأجزاء المنهارة منه قبل استفحالها. وأوضحت مديرة قرية عد غولاغول السيدة الركبي في السها أن الأضرار تكون كبيرة لعدم الصيانة السريعة للمجرى التحويلي، لذلك اتخذت مبادرة الصيانة. وقال السكان إن اتخاذ مثل هذه المبادرة من مسؤوليتهم، مشيرين إلى صيانتهم سابقا طريقا بجمع مبلغ 300,000 نقفة. مشاهدينا، فاصل قصير ومن ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي، فتفضلوا بالبقاء معنا. أهلا بكم. قالت شركة الشحن إن قراصنة مسلحين هاجموا سفينة شحن تابعة لها ترفع علم تركيا، واحتجزوا 10 بحارة أتراك رهائن قبالة ساحل نيجيريا، وإن 8 بحارة آخرين بقوا سالمين على متن السفينة. وقالت وزارة الخارجية التركية أن القراصنة احتجزوا البحارة. وأضافت الوزارة أنه بعد أن غادر القراصنة السفينة أبحرت إلى ميناء نيما في غانا، وأن السلطات الغانية والنيجيرية تعمل لإطلاق سراح البحارة المحتجزين. وقالت شركة الشحن قاضي أغلو دينيز جيليك أن سفينة باكسوي واحدة تابعة لها هوجمت في خليج غينيا أثناء إبحارها من الكاميرون إلى ساحل العاجة دون شحنة. وفي الأسبوع الماضي وصف مكتب الملاحة البحرية الدولية خليج غينيا بأنه أخطر منطقة في العالم في مجال القرصنة. وأضاف أن 73% من جميع حوادث الخطف في البحار و72% من حوادث احتجاز الرهائن وقعت في خليج غينيا. قالت وزارة الخارجية الأمريكية أن الرئيس دونالد ترامب ووزير الخارجية مايك بومبيو يراجعان خيارات للرد على شراء تركيا منظومة الدفاع الجوي الروسي S-400. وأشار الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إلى إحجامه عن معاقبة تركيا بسبب امتلاكها لمنظومة الدفاع الجوي الروسية، قائلا إن منع الولايات المتحدة الآن من بيع أنقرة مقاتلات F-35 القادرة على التخفي من أنظمة الرادار بقيمة مليارات الدولارات سيكون أمرا غير منصف. وتصريحات ترامب هي الأولى عن الخطوات التي ستتخذها واشنطن لاحقا بعد ما رفضت تركيا بتحدي تحذيرات الولايات المتحدة وبدأت في تسلم المنظومة S-400 الأسبوع الماضي.
وبدأ مرة أخرى أن ترامب يحمل سلفه باراك أوباما مسؤولية عدم بيع البديل الأمريكي الأفضل وهو صواريخ باتريوت إلى تركيا، وقال إن أنقرة اضطرت لشراء منظومة صاروخية أخرى. وأكد مارك سبير مرشح ترامب لمنصب وزير الدفاع أنه لا يمكن لتركيا أن تمتلك الطائرة F-35 ومنظومة S-400 الروسية للدفاع الجوي في آن واحد. أعلنت شركة هواوي الصينية العملاقة للاتصالات أنها مستعدة لاستثمار 3.1 مليار دولار حتى العام 2021 في إيطاليا وخلق 1000 وظيفة. ويأتي هذا الإعلان في وقت تتهم فيه إدارة الرئيس دونالد ترامب الشركة بالتعاون مع السلطات الصينية. ونقلت صحيفة وول ستريت جورنال أنها بصدد إلغاء مئات الوظائف في الولايات المتحدة من أصل 850 يعملون معها. وقال المدير العام لهواوي فرع إيطاليا توماس مياو في مؤتمر صحفي عقده في ميلانو أنه خلال السنوات المقبلة سنستثمر في إيطاليا 1.9 مليار دولار للحصول على معدات، و1.2 مليار دولار في عمليات وتسويق، و52 مليون دولار في الأبحاث والتطوير. وشدد توماس مياو على أن توترات الخارج التجارية بين الولايات المتحدة والصين لا تؤثر في الوقت الحاضر على نشاط هواوي في إيطاليا. أعلنت موسوعة جينيس العالمية للأرقام القياسية أن شارعا متعرجا في شمال غرب ويلز هو أكثر شوارع العالم انحدارا. ويصل انحدار فورش بن شيش في مدينة هارلك التاريخية التي تشتهر بقلعتها التي تعود للعصور الوسطى إلى 37.45% بالمقارنة بنسبة 35% التي كانت من نصيب شارع بلدوين في دونيدين بنيوزيلندا والذي كان يحمل الرقم السابق. ويستند القياس المحدد على أشد انحدار في جزء يتكون من 10 أمتار في الطريق. وطبقا لمعايير موسوعة جينيس العالمية للأرقام القياسية فإن الشارع يجب أن يكون شارعا عاما رئيسيا ومسطحا بالكامل وبه مباني على طول الطريق. وشهد شارع بولدوين ازدهارا سياحيا ضخما بعدما حمل الرقم القياسي، حيث كانت توجد لافتة في الشارع تباهي بأهمية انحداره. هكذا مشاهدينا الأكارم نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء. دمتم في أمان الله وإلى اللقاء.